Commissaire جا عندي باي صفة باش يجي عندي يقول لي لا لا، ولدك بلا ما تبقى تمشي للمحكمة ولا ال commissariat، وركب لي في السيارة ديال الامن مخنطر مع راساتو ويقول لي بلا ما تبقى تمشي للمحكمة ولا ال commissariat، الملف د ولدك تحفظ. هو اغتصاب، ماشي شي فيلم X ولا شي حاجه، وتا يعني المشهد ما كيبان غير الوجه، ما كيبانش، donc ما كنتش كنتسنى هذا رد الفعل. طلعت موجه ديال الشباب كيمثلوا زوين وزوينين شكلا وعندهم des corps زوينين وتيلبسوا زوين و sont présentables، ولا عندنا ممثلين سنانهم قادين، ولا عندنا ممثلين شعرهم مقاد، ولا عندنا ممثلين فورماتهم قادين، ف non، ما يمكن لي الا نكون فخور بالدراما. انا حرت من بعد هاد المجيه باها وراجلها، من الاحسن كيبان ليا تمشي شي بلاصة اخرى. فين غتمشي؟ فين؟ البنت دابا شجعناها باش تطلق، رميوها للزنقه، وما يمكنش. للاسف الشديد كنعاني واحد المعاناة جد جد مزرية من الاقصاء، من البطالة اللي كتنخر في الصفوف ديال الشباب. الصراحة الماتش كان زوين بزاف، وانا استمتعت بزاف في الشوط الاول اكثر من الشوط الثاني. الشوط الثاني بحال عياو الدراري شويه، ولكن الحمد لله تاهلنا. هي السياسة هي اشاعة كيحترفوها بعض السياسيين باش يسترزقوا ويعمروا ال compte ديالهم ويخدموا عائلتهم ويضربوها بسقله وياخذوا التقاعد في الاخر. خنزات وخنزين المشفيات اللي تيقول لك فايز ابي فايز اب تعوزين، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق.